رغم كل الجراح والمؤامرات التي نتعرض لها من أقرب المقربين من العرب العربان المستعربة ومن آلة الغرب اللئيمة. لم نتفاجأ بتصريح حرباء السياسة المتقلبة وزئبق المواقف المتخاذلة وليد جنبلاط الذي طالما نعق علينا بأفكار سامة، فتارة يطلب من أبناء هذا الجبل الأشم الصامد المضحي المدافع الذي هو جزء لا يتجزأ من قطرنا العربي السوري، يطلب من أبنائه الانشقاق عن الجيش، وتارة يطلب منهم أن ينضموا إلى المتآمرين. أما الآن فلما فشل في طلباته الماضية تعلم فتوى جديدة من أسياده الغرب وجبهة النصرة ودويلة قطر وحكامها، فأفتى بهدر دماء أبناء جبل العرب، أبناء سلطان باشا الأطرش، أحفاد سلطان باشا الأطرش، أحفاد عائلات الجبل الثائرة المناضلة التي تقف مع وطنها سوريا. أفتى البارحة بهدر دمائهم. أيها المسخ المتقلب الذي لا لك دين في السياسة ولا لك دين في الحقيقة، أتهدر دماء أبطال بني معروف؟ فالأولى بك أن تهدر دماء المتآمرين على سوريا، أن تهدر دماء الصعاليك الذين يأتون من كل حدب وصوب إلى سوريا لقتل أبناء الشعب العربي السوري. والجريمة الواحدة لهذا الشعب أنه مناضل مقاتل مقاوم لم يغير مواقفه. يا للعار عليك، يا للعار وألف العار عليك. لو أن أمك ما زالت على قيد الحياة لكانت قطعت الثدي التي رضعت منه أيها المسخ السياسي